كتضيع وقتك وانت كتقلب في ال portail الصفقات العمومية وكتقرا les annonces وحده بوحده. اجي تشوف كيفاش الرادار ديال تراكتيس غادي يبدل هادشي بمره. في ال dashboard سير ال consultation، هنا كلشي مجموع ومنظم. قلب بأي مدينة بحال الرباط، أو استعمل الفلتر، اختار type travaux، fournitures ولا services، وفلتري بال délai اللي بقى، مثلا قل من 14 يوم، وحتى ب l'estimation. ما لقيتيش داكشي اللي بغيتي، كليكي على recherche avancée. هاد الخاصية مكونيكتيه direct live مع ال portail ديال ال marchés publics. هنا الفلتر دقيق بزاف، قلب بال maître d'ouvrage، ال ministère، ال montant minimal، ولا واش ال marché réservé les PME. نكتبو مثلا مكناس، وال domaine forage، وها النتيجة في البلاصة. ونفس القوة خدامة حتى في les bons de commande BDC. سير لخانة ال bon de commande، قلب بالمدينة، نديرو كازابلانكا. ال système كيجبد لك كاع les bons de commande، اكثر من 7000 résultats، وكتشوف بالضبط شحال بقى ليهم باش يتكسبيراو. كلشي ساهل سريع ومحطوط قدامك. جرب تقلب على التخصص ديالك دايما في الرادار ديال تراكتيس، ووفر وقتك اللي مهم. هادشي غير البداية. دابا ملي وليتي كتعرف كيفاش تلقى le marché المناسب بضغطة زر، السؤال اللي كيجي دابا هو واش هاد ال marché مناسب لشركتك فعلا؟ في الفيديو الجاي غنوريك كيفاش تراكتيس كتقرا ليك ال CPS وكتعطيك الخلاصة ديال القرار باش تعرف واش تدفع ولا لا في ثواني. خليك معنا.